يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم شباب. كناري fancy ابيض مثل ما شفتوا قرايته هسه. هاي قرايته قدامكم. اول شي شباب اللي ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل له كل ما انشر يوصل له. كناري fancy ابيض قرايته حلوة full، سعره 30,000 شباب. fancy مو شيرازي، ال fancy يختلف عن الشيرازي. سعره 30,000، مكاني بغداد الحسينية. الرقم مالته راح اخلي لكم اياه بالوصف مال المنشور، اللي يحب يشتري يتصل. شباب اسف عن الحجز، اللي يجي اول ياخذ، لانه هواي اكو ناس جاي تحجز واضم لها الطيور وهاي وما تجي تاخذ ويصير احراجات وهاي، فاللي يجي اول ياخذ. وقرايته هسه شفتوها قدامكم، عود انا واقف قدامه متر. طير full ال full، ومن تجي سمعه يلا تاخذه. واكو طيور بعد هواي، اللي يحب يشتري طيور اخواله موجودة، crest شيرازي و fancy همكو. تحياتي.